السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الصباغة الملكية، جميع أنواع الديكورات، الصباغة الداخلية والخارجية، كنخدموا في جميع المدن. حاليا حنايا متواجدين في الدار البيضاء، واللي بغانا يتصل بينا كنخدموا في جميع المدن. كيف ما شفتوا معنا حنا حاليا متواجدين في المحمدية. هاد الخدمة خدمناها في المحمدية من بعد ما حكيناها بلامون كاملة، كان déjà فيها griffi قديم دخلاتو l'humidité وما بقى فيه ما يتشاف. عاودناها من ال zéro، خدمناها من ال zéro، يعني حكيناها عاودناها رممناها بال ciment، رممناها بالمرطوب، عاودنا دريسيناها وخدمناها وطلعت تبارك الله الخدمة زوينة. درنا فيها هاد les couleurs هادو جوج. بالنسبة les couleurs حنا ما عندناش le choix في اختيار les couleurs، كنصحو client وال client هو اللون اللي بغا كنديروه له. هاد ال client هذا commanda لنا على مع déjà صيفطنا له échantillon، عجبو هاد ال couleur هذا blanc cassé مفتوح بحال الابيض، فهمتيني، بيج. وبالنسبة للون الاخر neutre مشى في الشاموا، خدمنا له هاد ال design هذا اللي عزلو لنا ال client. حنايا عندنا المهم ال client، اختيار ال client هو اللي عندنا كلشي، يعني ما يمكنناش حنا نفرضوا على ال client واحد الحاجة وهو déjà باغيها، يعني داكشي اللي باغي ال client كنطبقوه له في الواقع. واللي بغانا ما عليه غير يتصل بينا، نجيو عنده نوريو les catalogues ديالنا، نوريو les échantillons ديالنا. الحمد لله déjà la chaîne عندنا فيها فيديوهات بزاف، خدمنا مع clients بزاف الحمد لله، ما عمرنا تحاشمنا مع شي client، وكنحاولوا نديرو المستحيل باش ما نتحاشموش مع ال client. وبالنسبة لهاد الخدمة هادي حكيناها عاودناها من zéro، عاودنا لها الحديد complet، شدات لنا شي شوية اليد هاد الخدمة حيت حقاش كانت واكله العصا بزاف، اما الحمد لله كلشي كيتسالى، كلشي كيفوت، كلشي كيدوز.